Exercice numéro 2. باهي، هذايا حاصل l'énoncé نتاع l'exercice نتاعنا. باهي، قال لكم هنا société de services logistiques. Logistique هو tout ce qui est service تبع النقل، d'accord؟ اللي هو service تبع النقل، logistique. باهي، توصيل. قال لكم la société Edixo propose un service de livraison rapide et complet disponible au quotidien، معناتها في اليومي نتاعنا ال service هذا يكون ديما disponible. قال لكم elle regroupe et réexpédie des colis à domicile pour les entreprises comme pour les particuliers, en s'appuyant sur une large gamme de technologies innovantes dans le domaine du transport et de la logistique afin de répondre efficacement aux besoins de ses clients. شكون ترى يعطيني exemple تاع société de logistique موجودة في تونس؟ Glovo. Glovo تبع ال logistique ولا؟ صحيت، Glovo تسمى فيك تبع tout ce qui est ماكلة وكل شيء. فماش service اخر زاد يخدم في تونس؟ فما ارامكس، كنت تسمعوا بها ولا لا؟ طبعا جوميا زاد. حسرة على جومي، جومي déjà ما عادش في تونس. اه ماشي. لا. OK، لا، جوميا déjà تبع ال domaine e-commerce، ماهيش تبع logistique. Logistique هو شنو؟ هو اللي يتعامل بين l'entreprise ما بين les clients. مثلا فما ارامكس، مثلا فما كيما Glovo، كيما ياسير، كيما هذوك هما تسماو les services de logistique، هما معناتها اللي يوصلوا لك الحاجه وين البلاصه اللي حاجتك بها انت، ولا FedEx كنت تسمعوا بها. هذوما سموه service logistique. مثلا انتم كي تكمانديو حاجه يجيكم ال livreur، مثلا يقول لكم هاي القضيه نتاعكم. ال livreur هذاك راه مش بالضروره يكون نتاع الشركه، هذاك تلقاها déjà شركه اخرى تبع امور logistique، هي اللي عندها les matériels وعندها les moyens de transport الكل اللي باش يوصلوا les commandes pour les clients، d'accord؟ هذاك اش معناتها service de logistique. معناتها لهنا ريتو كي ناخذ exemple réel باش نجموا على الاقل نفهموا الخدمه نتاعنا، شنو باش نجموا نخدموا بها لمصلحتنا نحن. علاش حكينا هكا؟ علاش قلت لكم، قلت لكم est-ce que تعرفوا تعرفوش؟ على خاطر فما واحد، فما جماعه منكم بازرة معناتها كمندع قبل الحاجه ووصلته ويعرف الاجراءات هذه كيفاش تصير. الاجراءات هذه اللي صارت لنا réel شلقاوها تو في ال virtuel، معناتها شلقاوها في base de données، شلقاوها نسالوا في رواحنا، شلقاو كل شيء موجود. به، خلينا نشوفوا ترى لهنا باش تفهموني علاش قلت الكلام هذا. به، لهنا قال لكم pour gérer les demandes des clients via l'application en ligne, le gérant utilise une base de données simplifiée nommée gestion livraison, illustrée par une représentation graphique partielle. معناتها ماهيش كاملة، partielle معناتها n'est pas complet، ماهيش كاملة، d'accord؟ Partielle معناتها بالشطر، عبارة ما فما حتى شيء كامل. Accompagné de deux extraits de requêtes SQL. باهي، هاي لهنا ايش عندنا ترى لهنا يا شباب؟ عندنا table livreur. Livreur هو شكون ال livreur؟ ال livreur هو اللي باش يوصل لك ال commande نتاعك، d'accord؟ هاو لهنا موجود في table. اش عندنا لهنا comme des champs؟ عندنا liv ID اللي هو l'ID du livreur، عندنا ال nom de la livreur، وعندنا l'adresse du livreur، ال tel du livreur، وال statut نتاعو. علاش انا حط statut لهنا؟ شنو؟ خاطر فماش مثلا primaire في التابلو. باهي، هي ما تهمش برشا، هي ما فماش هو clé primaire صحيح، mais لهنا juste قال لك extrait معناتها partiel، ناقصه. Déjà نحن حتى كي نشوفوا نجموا نعرفوا شنو فما، d'accord؟ Déjà ريت لهنا اش قال لكم؟ قال لكم partiel، هكا اش قلت لكم، partiel n'est pas complet، معناتها même pas لا حط les clés étrangères مثلا اللي هما هكا وما سطرش، donc ناقصه الخدمه نتاعنا. وحتى ناقصه حاجه اخرى زاد importante اللي هي les relations، d'accord؟ هذه ال remarque اللي انا حاجتي بها، معناتها حاجتي فماش des anomalies، فماش حاجه ناقصه، خاطر شي يقول لك باز انت كملهم بعض تو نشوف. به، statut نتاع ال livreur، اش معناتها statut؟ كي نحكيو ناخذوا الامور معناتها logiquement، ال statut فلا ال livreur ينجم يكون disponible كيما نجم يكون n'est pas disponible، d'accord؟ هذيك علاش حطينا statut لل livreur. به، اش عندنا اخر؟ عندنا table commande فيه commande ID، يعني c'est une clé primaire معناتها الظاهرة، وعندنا ال montant تاع ال commande، قداش تكلفت ال commande، 20000، 30000، ça dépend ال commande اللي كومانديتها، وعندنا ال date de commande، وقتاش ال commande صارت، وعندنا ال quantité، معناتها قداش السيد كماندا. معناتها ينجم كماندا مثلا. Deux smartphones، ينجم يكون فما commandé deux souris، معناتها ça dépend la quantité اللي هو commanda. وعندنا livreur ID وعندنا CLI ID. لهنا ال CLI ID اللي هو ال client ID، d'accord؟ لهنا شنو يكونوا هذا normalement؟ Clé étrangère. Deux clés étrangères. معناتها table commande شو تسمى table commande؟ في Mère. Monture. لا، ماهوش table mère، حاجتي باسم اخر هك. Monture، table de jointure. Table de jointure اللي هو معناتها table entité association، معناتها table générée par plusieurs plusieurs، d'accord؟ علاش plusieurs plusieurs؟ خاطر باش تجي plusieurs من هنا، باش تجي plusieurs من هنا. فهمت علاش سميناها entité association ولا لا يا شباب؟ اللي هي نعبروا عليها بال n n، d'accord؟ به، عندنا table client، شو عندنا هنا؟ عندنا client ID، c'est un clé primaire، عندنا nom client، عندنا adresse client، وعندنا tel client. هذايا concernant table client. واضحين ولا لا؟ ريتو فيه معناتها كيما اللي صاير في حياة العامة هنا implément يناه في base de données، عملنا لها implémentation. معناتها لهنا مش كي ت commander مثلا base، برشا منكم ي commander و في الماكل، اللي حب ي commander بيتزا، اللي حب ي commander مقلوب ولا cordon bleu، نعرفش عليكم. Base ال livreur نتاعكم، عندكم livreur في الحكايه اللي هو يوصلكم القضيه، ال client هو انت. ال commande معناتها هنا قداش طلبت الكميه، وقتاش صارت ال commande exactement، وقتاش عديتها، وقتاش ال commande بتاعنا marquée comme terminée. هذا الكل déjà implémentation من الدنيا ولينا virtuelle، d'accord؟ ولنا ال colis نتاعنا، شنو عندنا؟ ال colis اللي شوصلك فيه القضيه، معناتها هنا فيه ال colis ID، c'est un clé primaire. Les prix نتاع ال colis، c'est un champ، معناتها قداش ال colis تكلف ال prix نتاعو، خاطر finalement يجيك في colis ولا يجيك في box ولا يجيك في اي حاجه. وعندك ال code ID، CDE ID. CDE في ID في شنو هي؟ ال ID نتاع ال commande، d'accord؟ واضح الشباب؟ باهي، ولهنا ايش عندنا؟ عندنا table véhicule. لهنا مثلا ينجم livreur يجيك كيما يجيك على موتور، كيما ينجم يجيك على كرهبة. لهنا عطاك table véhicule، لهنا يحكي لك على كل شيء موجود في العام، d'accord؟ لهنا ايش عندنا؟ عندنا immatricule نتاع ال véhicule، c'est un clé primaire. عندنا ال marque نتاع ال véhicule، c'est un champ، معناتها شنو ال marque نتاعها. وعندنا type véhicule، شنو ال type نتاعها. وعندنا livreur ID، معناتها لهنا شكون السيد اللي يسوق فيها. Donc هو شي يسوقها base livreur، معناتها ماهوش بال client، ماهوش l'ID commande بالطبيعه. Est-ce que واضح لهنا concernant les tables كيفاش فهمناهم ولا لا؟ Ça va؟ به، لهنا شوفوا les extraits شباب. لهنا حتى كان قرينا في champ فما حاجه ماهيش واضحه، نمشيو لل table de description. لهنا déjà هو عطانا déjà des requêtes SQL. اش فما لهنا؟ قلنا create table livreur، عندنا livreur ID، ال type نتاعو int، c'est un entier، لهنا عطيناه de taille 8. وعندنا nom livreur، لهنا varchar de 25، معناتها chaîne de caractères de taille 25 caractères، not null. اش معناتها لهنا not null؟ Obligatoire معناها. صحيت، معناتها لهنا يعطيك الصحة غفران، معناتها ال champ تاعنا obligatoire، d'accord؟ انا ديما نعملو في rappel على اللي شفناه الكل. لهنا adresse livreur varchar de 30 not null، زاد l'adresse يكون obligatoire وال taille نتاعو 30 caractères. وعندنا tel livreur varchar de 8 not null، زاد يكون obligatoire. وعندنا statut varchar de 20. عملنا check، check تبع شنو check فيه؟ لهنا شو فاش Condition. نحكيو؟ Contrainte باهي باهي، هي نعبروا عليها بال contrôle de validation ولا contrôle de saisie ولا اللي هو contrôle de validation. اللي هي ال contrôle de validation، مثلا هنا ينجم السيد مثلا ال prix يقراه لي négatif، ولا ال quantité ينجم يقراها لي négatif. ينجم مثلا انا حاجتي مثلا statut varchar de 20، ينجم مثلا ما يحطليش مثلا فيها actif ولا inactif. Déjà لهنا تكملوا نقراوها. لهنا ينجم مثلا يحط لك OK ولا يحط لك مثلا non، اللي هي valeur n'est pas acceptable. هنا كي نقولوا contrôle de validation، لهنا باش نعملوا vérification على l'utilisateur، شنو هي les valeurs اللي باش يتكتبوا في كل champ، لازمهم يحترمهم نفسهم. Est-ce que تو يجي هذا int de 8 وانا نجي نكتب فيه chaîne de caractères ونكتب فيه caractère، est-ce que يجي تو لهنا في livreur ID؟ غلطة incorrecte، d'accord؟ معناتها لهنا نحكيو على شكون يقول لي contrainte d'intégrité، شو اسمه هذه؟ De domaine. صحيت غفران. عندنا contrainte d'intégrité. De domaine، d'accord، اللي هي مسؤولة على tout ce qui est contrôle de validation ولا contrôle de saisie، d'accord. به لهنا شو عمل؟ لهنا عمل check، لهنا statut نتاعنا لازم تكون عمل in. ال in شنو هي ال in؟ شنو الفرق ما بين ال in وال between؟ ترى خلينا نتفكروا ترى. شكون يقول لي شنو الفرق ما بين ال in وما بين ال between؟ monsieur، between مش نحصروها في intervalle معين. صحيت، يعطيك الصحة، برافو عليك. مثلا هنا ال between تتحصر في intervalle، مثلا هنا نحب نحصر ما بين intervalle ما بين مثلا 55. déjà ال intervalle هذايا large كبير، 5 6 7 وانت ماشي 50. ال in ما نجمش نحصر بها لان ال in هذه نحصروها بال between. ال in هي فاش نحصروها؟ ال in هي ال in لهنا نحصروها في valeur précise. هذه مثلا لهنا تبع ال between، هذه تتبع ال between. un exemple هنا، خذينا exemple بالطبيعه. لهنا ال in شباب فاش نستعملوها؟ نستعملوها في les valeurs. شكون يقول لي les valeurs précises؟ مثلا هنا تحب تشوف ال ville نتاعك مثلا ما بين تونس مثلا جابس، نجم نقولوا مثلا زاد نابل et cetera. donc ريت هما les exemples. est-ce que لهنا مش فما فرق ما بين ال between وال in؟ لهنا نحكيو على des valeurs précises، d'accord. Est-ce que c'est clair ولا؟ شنو الفرق بين ال between وال in؟ ال between تحصل لك ديما بين large intervalle، وال in هنا تحصلها ما بين des valeurs précises. طب لهنا كي نجي نحصل، est-ce que نجم نحصل intervalle ما بين تونس ونابل؟ انا كيفاش نحصلوا على ال intervalle؟ ما يجيش. Donc لهنا عندي des valeurs précises، معناتها تحصل بيناتهم. Est-ce que السيد كتب لي ال ville ما بينات ثلاثة ولايات هذوما؟ كان يكتب لي ولاية اخرى ولا حاجة اخرى ما نقبلهاش، d'accord. هذه هي ايش معناتها ال clause in لهنا ما بين actif و inactif. ولهنا شو عمل؟ عمل primary key على ال liv ID. لهنا شفتوا لهنا شو عمل؟ Livreur ID c'est un clé primaire. Donc هكا ركح ال contrainte اللي هي تبع شنو اسمها ال contrainte هذه؟ Des tables monsieur. صحيت، لهنا اللي هي contrainte. قاعدين تفهموا ولا لا؟ ولا كي كبر؟ Intégrité de table. Contrainte d'intégrité de table شنو تقول شباب؟ تقول لكم لهنا كل table est caractérisée par un clé primaire. راهو كان table نتاعنا ما نلقاوش فيه clé primaire، راني لهنا كسرت ال contrainte d'intégrité de table، اللي هي معناتها الخدمة نتاعنا تكون كلها غلط، d'accord. كيفاش معناتها لهنا لازم ال table نتاعنا يكون فيه minimum un clé primaire، اللي نجم يهز plusieurs bien sûr. معناتها به créer table commande. هاي شوفوا table commande عندنا CDE ID اللي هو ال code commande، اللي هو ال ID نتاع ال commande اللي هو int de 6، عطاها primary key. هاك جا لهنا ال ID commande c'est un clé primaire. وعندنا montant عطاها decimal. شنو هي ال decimal شباب؟ Float monsieur، réel معناها. صحيت. بعد هنا خلينا نتفكروا مع بعضنا. لهنا ال decimal هي نحكيو على les réels، d'accord. لهنا شو عطاها؟ عطاها 6.3. شو معناتها 6.3؟ معناتها ال longueur نتاعي قداش انا شو يكون؟ Neuf. Six. 6. كيف شكون قلت؟ 6، صحيت. ال longueur نتاعنا شو يكون؟ 6. ولهنا علاش حطينا 3؟ لازم ثلاثة بعد ثلاثة الفاصل أربعة وثلاثة بعد قبل الفاصل. الفاصل. صحيت، معناتها وقبل ثلاثة بعد الفاصل وثلاثة قبل الفاصل، d'accord. مفهوم شباب؟ هذايا معناتها decimal، d'accord. Donc جا شوفوا حتى ال default هكا عطاكم فيها l'exemple. شوفوا ال default لهنا عندكم ال longueur نتاعو الكل في ال six، وعندكم قبل الفاصل ومن بعد الفاصل راكم déjà 3 3. Est-ce que c'est clair ولا؟ بالطبيعة selon ال paramètre اللي محطوط لهنا. وعندنا date commande c'est une date، وعندنا quantité، عندنا int de 4. حطينا لهنا check اللي هي check عندنا contrainte d'intégrité de domaine. شوفوا لهنا شو عطاه، عطاه ال quantité supérieure strictement à zéro. على خاطر مثلا نجم لهنا السيد يكتب لك ال quantité في ال négatif ولا يكتبها لك مثلا égale zéro. Est-ce que تجي معناتها هي quantité بال négatif؟ مثلا هنا مثلا نقولوا نحن نعرفش حب مثلا يكماندي un clavier، نجم نقولوا يكماندي moins 5 clavier. انا كيفاش جت في معناتها يكماندي في الروج هو، donc فيها حاجة غلطه، d'accord. لان ايش عندنا؟ عندنا client ID int de 4، وعندنا livreur ID int de 8. شنو عمل لهنا؟ Références. علاش عمل références لهنا؟ Clé étrangère. صحيح، يعطيك الصحة. معناتها لهنا عندنا un clé étrangère. Donc ال table commande هو à part انه شكون table entité association، خاطر ال table générée par NN باش يحل لنا le problème de redondance. Problème de redondance لهنا اللي هو ال répétition تاع les lignes و les clés اللي عندنا، d'accord. En plus déjà لهنا كي نقولوا référence، معناتها لهنا نحكيو على شو اسمها ال contrainte. Référentielle monsieur. صحيح غفران، معناتها لهنا contrainte d'intégrité référentielle. ترى شكون يفكرنا فيها ترى؟ شكون اللي فكرنا فيها contrainte d'intégrité référentielle؟ شنية تقول؟ شنية تنص ترى؟ لازم شنية؟ ال clé étrangère في تابلو يكون موجود منه clé primaire في تابلو اخر. باهي صحيت. لهنا شنو نقولوا؟ نقولوا si لهنا la valeur de la table mère existe dans la table fils ولا العكس بالعكس، alors la contrainte d'intégrité référentielle sera respectée. وقتاش تولي لهنا contrainte d'intégrité référentielle n'est pas respectée؟ مش في حالة ما بدلت اسم ال champ، اسم ال champ بدلوا على روحك، اما شنية؟ على الاقل ابسط ليمان لازم يكونوا عندهم la même valeur و la même type. Est-ce que مفهوم ولا لا؟ ريتهم فلانا في livre ID نجم نسميها LI ID، مثالني حد وتتعدى راهي correcte. في بالكم بها المعلومه ولا لا؟ ريتو ايه ال champ مسيو. هذا مثلا كي نبدلو انا في اسمه، ما خليش livre ID كما في ال table livreur، نجم نسميه هكا مثلا، راهو يتعدى correct راهو. اما الاهم اللي مثلا انت لهنا حطيته int de 8، لازم لهنا زاد يكون int de 8. ريتو لهنا كيفاش حطوا نفس ال type؟ ريتوها؟ وحاجه اخرى زاد، وقتاش كي ال contrainte ما ريسبكتيوهاش زاد؟ وقت اللي نعمل référence انا في وسط ال table fils على valeur n'existe pas dans la table mère، لهنا تسمى خالفت ال contrainte d'intégrité référentielle. مش عبارة مثلا لهنا في ال table commande حطيت لل client مثلا يوسف، قلت له راهو ايمن باش يجي يجيب لك ال commande نتاعك، وايمن déjà ماهوش موجود في ال table livreur. منين جابوا ايمن هذا؟ لهنا ايمن déjà l'ID نتاعو n'existe pas dans la table livreur. معناتها لهنا راني خلفت حاجه اسمها ال contrainte d'intégrité référentielle. Déjà معناتها ال commande impossible تتعدى لك مادام السيد ماهوش موجود، d'accord. لهنا عطيناها références، نعطيوها ال nom de table اللي هو livreur، entre parenthèses نحطوا ال clé primaire اللي جا منه ال table mère اللي هو livre ID. فما اللي يحب يزيد on delete cascade، معناتها وقت اللي les valeurs يتفسخوا في ال table mère automatiquement يتفسخوا في ال table fils. كان باش نحطوها on update cascade، وقت اللي نعمل modification في ال table mère automatiquement ال modification تصير في ال table fils، d'accord. ولهنا شنو عندنا؟ عطيناها constraint، عمل FK 1 foreign key de client ID références من ال client اللي ال clé primaire نتاعو client ID. معناتها ريتو شباب ال manière هذه ولا ال manière هذه راهي correcte. معناتها نجم لهنا نعمل relation avec constraint ولا نجم نعملها automatiquement avec références ونعطي اسم ال table direct. ريتو لهنا كيفاش عطاكم deux méthodes اللي هما صحاح، مش تقولوا غلطين، ها؟ راهم correctes. Ça va ولا لا؟ امور طيبه مريقله؟ واضحين les tables؟ مانيش نسمع فيكم راه. Ça va؟ أي واضحين مسيو. ايوه واضحين. فما حاجة عنده شكون عنده أي حاجة راه يسألها، راه ما يخافش. لو اللي عنده حاجة مش فاهمها بالعكس يعطيه الصحة ومتشجع انه باش يزيد يفهم ويزيد يفهمنا زاد معاه، راهو حاجة plus راهو، d'accord. اللي عنده حاجة ما يخافش يسأل من الآخر معناتها. به شو عندنا تو لهنا؟ عندنا table description، description des champs. هذايا راهو أهم حاجة معناتها. هذايا ريتو شباب، هذايا على الأقل أقرأوه minimum مرتين ثلاثة مرات، على خاطر راهو منه هو ينجم يطلب عليك les requêtes. كان ما طلبش عليك requête تنجم تمسك على partie les anomalies، شنو les erreurs موجودين في ال base نتاعنا. راهو كل شيء basé على ال description تاع كل champ. ينجم مثلا في ال anomalie يحط لك valeur غالطه ما تسبكتيش مثلا ال description اللي حشنا بها اللي هي du domaine. Donc اقراو ال table هذا مليح مليح قبل ما تتعدوا ال partie تاع ال base تبدو تخدموا فيها. اول حاجه عندنا livreur ID، identifiant du livreur مريقله، nom livreur هو nom du livreur، adresse livreur هو adresse du livreur، عندنا tel livreur هو téléphone du livreur، وعندنا statut. Déjà شوفوا لنا statut كيفاش حصر لكم ال valeur نتاع، قال لكم. Statut livreur actif ou inactif. معناتها راهو احسبوا حسابكم اللي statut راهي ما تقبلش حتى valeur sauf les deux valeurs هذوما. معناتها عباره نعمل لهم حاجه اسمها enumeration اللي هي l'enum. D'accord? L'enum مش معناتها كي يقولوا enum معناتها راهو ال champ تاعنا يقبل les valeurs اللي انا حطهم له seulement في البارامتر هذاك. D'accord? وعندنا ال commande ID هو identifiant de la commande، وعندنا ال montant, montant de la commande، وعندنا date commande هو date de la commande، وعندنا quantité هو nombre de colis associé à la commande. OK, باهي. ولهنا شنو عندنا لهنا؟ التكمله عندنا client ID, identifiant du client، nom client هو nom du client، adresse client هو l'adresse du client، tel client, téléphone du client، colis ID, identifiant du colis، le prix هو prix du colis، immatricule, immatricule du véhicule، marque V هي marque du véhicule، type V هو type du véhicule. باهي، عندناش حاجة أخرى. باهي، عندنا حاجة أخرى. باهي، هاي تشوفوا معي لهنا ولا لا؟ هاي شو تسموا هذوما ترى؟ ترى شكون يقول لي هذوما شو اسمه؟ هذوما les règles نتاعنا. مسيو بلي تنجم تفسرهم بالكدا les règles خاطر مش فهمتهم انا. باهي، OK، باهي. هاي ايش عندنا تو لحظة في les règles؟ ترى ركزوا معايا ترى مليح. باهي، باهي، خلينا نرجعوا l'exemple هذايا ونرسموا عليه les règles اللي مطالبين باش نشوفوا رواحنا est-ce que معناتها فهمناهم ولا لا. باهي، نفسخ الزيت الكليك. باهي، خليها plusieurs plusieurs الفوق هذيك. باهي، ترى شكون يقول لي اول règle هنا اش عندنا؟ ترى نمشيو هكا، خلينا نفهموهم مع بعضنا بالباهي. باهي، قال لكم هنا un livreur peut livrer plusieurs commandes. معناتها ال livreur نتاعنا اخي شو يوصل commande واحده؟ هو ماشي يوصل برشا كوماندات. مثلا عنده commande شو يوصلها ليوسف، عنده commande فلان شو يوصلها لنور، عنده commande شو يوصلها لغفران، عنده برشا عباد شو يوصلهم commande، صح ولا لا؟ معناتها لهنا شو يكون عندنا شباب؟ معناتها هنا ال livreur peut livrer plusieurs commandes. معناتها لهنا شو يكون عندنا؟ شفتوا ال relation بتاعنا كيفاش باش تكون؟ هكا. معناتها لهنا un livreur peut livrer plusieurs commandes. شكون يسالني على les règles تو؟ انا مسيو. يا نور. باهي، واضح نور ولا لا؟ Ça va ولا لا règle 1؟ اي monsieur, ça va. انا juste خاطر كي يقولوا لي ما نعرفش كيفاش نفسرهم انا في devoir. Déjà automatiquement عندك لهنا هي ما يعطاك un لهنا ولا لا؟ اه، هي واحد. عندك table commande déjà. اول حاجه، باهي، خلينا نعطيكم حاجه تنجم تعاونكم شويه. ترى الاكسيون تاعكم هي شنو؟ به، الاكسيون هنا هي livrer. Livrer, c'est un verbe. به، خليه على روحه. به، لهنا شنو عندكم comme des tables؟ عندكم livreur, c'est une table، وعندكم commande, c'est une table. D'accord? Les plusieurs شكون ترجع هي ال plusieurs؟ كي نجي نشوفوا ترى ال plusieurs ترجع على على commande. ال commande. وال un على شكون ترجع ال un؟ ال livreur. معناتها ريت automatiquement، معناتها شباب ونور، معناتها كي تبدا عندك table livreur عارف automatiquement ال champ اللي عندك لهنا وعندك table commande. معناتها حتى لهنا من غير ما تقصد حتى ال représentation فوق الجرافيك اللي عندنا، معناتها automatiquement تلقى عندك relation هكا: ال plusieurs هي ترجع لل commande وال un ترجع على un seul livreur. D'accord? واضح ولا لا؟ ريت هناك باش تعملوا في l'analyse, ça va? Juste ركزوا معايا، تبعوني مليح. D'accord? باه، خليها لكم لهنا مرسومه باش تفهموها. باه، اش عندنا اخر ترى؟ Deuxième règle, قال لكم une commande est passée par un seul client. اش معناتها الكلام هذايا une commande est passée par un seul client؟ معناها ال commande معناتها نعطيها client client برك. Commande. اه. معناها client commande. معناتها ال relation تاعنا هنا ما بين client commande. لهنا شوف شو عمل لهنا. لهنا عمل un un، راهو ما عملش plusieurs. معناتها ال client الواحد نجم معناتها يعدي commande، وال commande bien sûr معناتها لهنا شو يكون فيها برشا quantité، شو يكون فيها معناتها امور اخرى. D'accord? معناتها في commande واحده نجم في وسطها يكمندي برشا حاجات. هذا هو شنو المقصد. D'accord? Mais لهنا قال لكم un client est passé par une seule commande, donc لهنا passer un seul commande. ال commande نتاعنا déjà معناتها باش تتباسا ولا باش تصير على client واحد. باه، لهنا شوف قال لكم. هاي شوف règle trois تو كي بدلت الحكايه. قال لك لهنا un client peut passer plusieurs commandes. معناتها لهنا كيفاش تقرا هي من ال un لل un؟ معناتها une commande، نقولوا une commande معناها est passée par un seul client. معناتها هنا كي نحطوا plusieurs، كي نجي نقرا مشيت plusieurs لل un، معناتها نلقى لهنا plusieurs commandes هما ولا quantité. une seule. بال quantité ما همناش فيها تو هي ال quantité. ركزوا لي مثلا على cas هكا، مثلا نقولوا نحن مثلا le mardi، مثلا نور عدت commande، نجم مثلا لهنا عندنا le mercredi si mademoiselle نور مرة أخرى عدت 5 commandes، شكون يسالها؟ يسالها حد؟ ولا مثلا يوسف ولا طه كي يعديو plusieurs commandes، شكون يسالهم؟ يسالهم حد؟ لهنا شنو صار لهنا؟ فما لهنا répétition صارت، بطبيعة ال date لهنا différente. معناتها النور لهنا عدت plusieurs commandes، معناتها هنا نجم نقولوا على les clients ينجم يعدي plusieurs commandes، ولهنا نقولوا هي ال plusieurs شنو تشمل؟ ال plusieurs هي في حد ذاتها، ال plusieurs هي تشمل عندنا من ال un plus l'infini، d'accord؟ صحيح ولا لا؟ هي تشمل من ال un plus l'infini، معناتها لهنا نجم l'infini رجعها بال un ونتستي، كيما نجم نخليها بال plusieurs ونتستي على ال un. لهنا شنو نجم نقول كي نعوضها بال un؟ نقول هنا une seule commande est passée par un seul client، ولا نجم نقول لهنا plusieurs commandes l'infini، plusieurs commandes est passée par un seul client. Est-ce que نجم نقول هكا ولا لا؟ Est-ce que نجم نقول هكا ولا لا؟ ايه مسيو. واضحة ولا لا ال règle هنا؟ شكون سألني على ال quantité لهنا؟ أنا مسو. مرام. Donc ال quantité هي معناتها c'est un champ، هي caractéristique معناتها ال commande، معناتها شنو قداش فيها معناتها من حاجه، d'accord؟ اي voilà، خاطر هو قالك في ال question، قالك plusieurs commandes. اي plusieurs commandes معناتها مرام plusieurs commandes مثلا انا في بالي باهي يحكي على quantité لا برك لا. معناها. لا quantité رد بالك منها. مثلا هنا انا اعطيتك exemple في les jours، مثلا انت مرام مثلا نقولوا مثلا نقولوا انت عملت commande اليوم، تنجم بعد غدوه تعمل commande اخرى. يا اخي انت كيش تعمل commande مرة اخرى تعملها زاد على القديمه؟ ما هي commande جديدة تولي عندك، d'accord؟ لهنا انت عملت تو plusieurs commandes، d'accord؟ شكون مازال مش فاهم حاجه؟ نعاود نفسر. مريقلين اموركم؟ Ça va؟ واضحه؟ به، شوفوا ترى ال règle الاخرى شنو عندنا. معناتها هناك العادة هاك ال client تاعنا ال table هذا وال un تاعو هاي وال plusieurs commandes، déjà ال plusieurs تمشي على ال commande، معناتها ال table بتاعنا commande هو entité association n n. بالطبيعة لهنا نقولوا l'infini راهو égal à n، معناتها لهنا باش الناس الكل تعرف، معناتها كان لقيتو n ولا l'infini راهم égaux. به، ال règle 4 لهنا قال لكم une commande est transportée par un seul véhicule. اش معناتها une commande est transportée par un seul véhicule؟ ترى اش معناتها الكلام هذا شباب؟ ترى Relation 1 1 بين commande véhicule. ما بين شكون؟ Commande véhicule. لهنا عندنا relation شنو؟ 1 1. اه. به، شكون عنده اقتراح اخر؟ ترى فماش اقتراح اخر؟ به، نشوفوا ترى ال règle اللي من بعدها، ترى باش نفهموا كل شيء. به، قال لكم une commande peut contenir plusieurs colis. به، شوفوا لنا شو عندنا. راهي في ال règle 4 يحكي على relation 1 1 لهنا، d'accord؟ انا جاينا relation 1 1. به، قال لكم une commande peut contenir plusieurs colis. ال colis مش عندنا هي table déjà، مش ال commande déjà عندنا هي déjà ال un، معناتها بين ال commande ال colis شنو فما؟ فما une autre relation. Relation 1 plusieurs. صحيت يا يوسف. Donc لهنا نعملوا هكا باش ندخل فيها juste لهنا على l'espace plusieurs، لهنا عندنا un. به، اش عندنا ترى اخر في ال règle؟ عندنا un véhicule est conduit par un seul livreur. وشوفوا لهنا اش قال لكم لهنا في relation شو تسمى. Relation 1 1 خليوها على جنب. شوف ايش قال لكم، قال لكم ال livreur اللي هو عندنا table déjà livreur، قال لكم peut conduire، ينجم يسوق plusieurs véhicules، معناتها ينجم يسوق برشا كراهب، مش مربوط كان في كرهبة واحدة هو، d'accord؟ Plusieurs véhicules هي c'est une table، معناتها هنا plusieurs، d'accord؟ معناتها هنا livreur وال véhicule شنو يصير بيناتهم؟ Un plusieurs. عندنا une autre relation اللي هي un plusieurs، معناتها نعملو هكايا. معناتها juste على l'espace شباب، ها. لهنا عندنا un plusieurs، d'accord؟ لهنا رجعت شنو الفازة يوسف قلت لك عليها نتاع ال un un، علاش انا جايينها؟ على خاطر كي تشوف un véhicule est conduit par un seul livreur، ريت ترجعوا لهنا شباب، l'infini باش تعوضوه l'infini، يا un يا plus l'infini. اقراها ترى لهنا، un véhicule est conduit par un seul livreur. ريتو كيفاش نقرا فيها ال relation ولا لا؟ Est-ce que ال plusieurs نجمت نعوضها بال un انا ولا لا؟ نجمت نعوضها بال un خاطر plusieurs هي n'importe quel nombre. بس كيما commande و client تاع قبيلي. صحيت، كيما commande client تاع قبيله. هذيك شنو الحاجه اللي حبيت نعلمها لكم انا تو. علاش قلت لكم هاني جايه الا ما نركحوا ال plusieurs، باش كي نقراوه بال sens اللي هو l'infini باش نحطوه par valeur 1 ونجم نقرا. لان تنجم حتى تعوضوها ب deux، فلان تقولوا deux véhicules est conduit par un seul livreur، plusieurs véhicules est conduite par un seul livreur، ولا un véhicule est conduite par un seul livreur. ريتو لهنا l'infini تنجم تعوضوها باللي تحبوا عليه انتم برا، مش بالضرورة ديما تكون في cas واحدة، هي ديما نجيبوا فيها بال un، تنجم حتى بال deux مثلا، d'accord؟ وضحت شوية تو les relations اليوم، ça va ش؟ فماش تحسن؟ سهلة ولا صعيبة؟ سهلة مسيو طبعا. ريتو هنا معناتها ركزوا فيها مليح وتبعوني انا ديما باش نكون ديما نعمل معكم، d'accord؟ ما فيها حتى شيء.